السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، كيفتما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيانين؟ كنتمنىكم إن شاء الله تكونوا على خير وبخير وتكون الأمورات كاملة مزيانة إن شاء الله. اليوم إخواني أخواتي جبت لكم واحد الغرسة غزالة تبارك الله ورائعة، ما شاء الله، عندها واحد التفجيجة كتحمق. كما كتشوفوا تبارك الله، واخا الجو فيه الشتا تبارك الله، يعني منظر رائع. كما كتشوفوا هاد الغرسة كاملة دايرة بهاد الشطاب هادو. الغرسة جات موجهة تبارك الله وفي واحد الطبيعة خلابة. نمشيو على بركة الله إخواني أخواتي باش غنكتشفوها مع بعضياتنا، نعرفوا جميع التفاصيل ديالها، نعرفوا إن شاء الله كلشي المعطيات ديال هاد الغريسة هادي. كيف كتشوفوا معايا تبارك الله الغريسة كبيرة تبارك الله، تكون فيها شي 2000 د المترو أولا تقريبا 2000 د المترو. كما كتشوفوها كبيرة، هي اللي دايرة بالزرب كاملة، جات عاطية وجهها للطبيعة وشوية كتشوف في البحر شوية، يعني من الجهة التحتانية كتشوف شوية في البحر، غير شتيتو ماشي بزاف. جات في النواحي القصر الصغير، جات في وسط الشجر تبارك الله، يعني تبارك الله موقع رائع. بالنسبة للضو وسط، بالنسبة للما كاين العيون تبارك الله، كاين يعني سواقي سبيلات، المهم كاين الخير تبارك الله ديال الماء، يعني كاين واحد من يسقي وداك الشي. بالنسبة للغرسة إخواني أخواتي ملكية، عندها الوريقات ديالها، عندها الملكية ديالها، عندها الأمورات ديالها كاملة، من غير الكروكي اللي ما عندهاش. يعني السيد ملي كان شراها من عند الورثة شراها قديم شوية، وديك الساعة كان باقي ما كانوش كيعملوا الكروكي. المهم راه السيد شاريها. كيف كتشوفوها جات منقية وغزالة تبارك الله، كما كتشوفوا مخضرة ما شاء الله. يعني كيف كتعرفوا دابا تبارك الله بدات كتخضر الدنيا، يعني بصراحة الله الموقع ديالها رائع. المهم اخواني اخواتي، كما قلت لكم هاد الغرسه هذه ملكيه موروثه ابا عن جد، وشاريها واحد السيد ودابا كيبيعها بحيث عنده شي ظروف. المهم كما كتشوفوا تبارك الله جات كامله تبارك الله دايره بهاد الشطب هادو. جات تبارك الله فيها واحد السكنه، يعني كانت فيها سكنه وطيحه، يعني طاحت مبقاتش هي ساكنه. المهم راه كانت فيها السكنه، راه بلاصه الحجر ديالها كانت فيها واحد الخربه وطاحت. يعني واللي بغى يبني غادي ياخذ الرخصه ديالو ويبني، يطلب الرخصة ويبني هنايا. يعني موقع الصراحة مزيون وبزاف، قريبا الجامع، قريبا كلشي هنايا، كاين السكان تبارك الله، الدنيا مفجة تبارك الله وعامرة، وكاين الناس هنايا، كاين السكان. يعني ماشي بعيدة بزاف على القصر الصغير، غتكون بعيدة عليه بواحد 5 كيلومتر هيدك. جات في الجبل تبارك الله، جات واحد المنظر رائع ما شاء الله. المهم اخواني اخواتي غنمشيو ان شاء الله باش نزيدو نكتشفوا ان شاء الله التفاصيل ديالها، ونشوفوا ان شاء الله يا ربي الحدود ديالها كاملين. كما كتشوفوا الحدود ها هي كامله دايره بالطريق، يعني مدوره بالطريق غير رجليه، ولكن يعني اللي باغي يعدل الطريق ديال الطوموبيل عندها من يعدل واحد طريق الطوموبيل، لان تحت منا كاينه طريق يعني الارض جماعيه، يعني ممكن الواحد يدخل فيها الطريق، فهي الارتد واحد. وهذه أرض ملكية إخواني أخواتي، كما قلت لكم راه عندها الوريقات ديالها، والوريقات ديالها راه عندي، يعني الأمور ديالها مزيانة وصافية. يعني بالنسبة لواحد اللي كيبغي التفجيجة وكيبغي الكالم، كيبغي هاد الطبيعة هادي، ما يلقاش يحسن من هاد المطاع هذا، مطاع مخير تبارك الله. كما قلت لكم إخواني أخواتي راه ماشي بعيدة بزاف على القصر الصغير، يعني نقولوا واحد 5 أو 4 كيلومتر من القصر الصغير. بالنسبة للطريق ديالها، الطريق ديالها جات زعما طالعة في الجبل، ماشي مطلوقة هايلة مع الطريق. كنطلعو شوية في الجبل، ولكن الطوموبيل كتوصل، يعني كتوصل تن يعني تقريبا الموطا. كتبقى غير واحد نقولو واحد 20 متر هيداك ولا 30 اللي الواحد يقدر يعدلها بالطوموبيل، من بعد غنوري لكم. المهم كما كتشوفوا معايا اخواني اخواتي، هو دا حتى لهنا هاد الضرب هذا، وكما قلت لكم داك الطريف راه هو فين كاينه ديك الخاويه تما اللي كيبان شويه بحر، ولكن دابا الغيام ما كيبانش، يعني واخا بغيت نبين لكم راه ما كيبانش، يعني ما كيبانش مزيان. المهم كيبان غير واحد الطريف من تما وصافي، راه ما زعما اللي غيبني السكنه ديالو ما غاديش يبان له البحر، كيبان من الطريف هنا، يعني من هاد القنت هذا هنايا. من تحت من هاد الغرسه كاينه واحد العين وكاينه واحد البر، حتى هي غنمشيو نشوفوها مع بعضياتنا. وكما قلت لكم الطريق راه دايره بالطريق كامله، طريق رجليه، ولكن يعني اللي غادي يعدلها يعني يختار عليها الطريكس غادي يعدلها مزيان. وادخلوا الطوموبيل حتى هنايا، اللي بغى يدخل السلعه، اللي بغى يعمل الطوموبيل يعني يدخلها في الكراج يعمل الكراج هنا. المهم بلاصه كما قلت لكم فاتجه ومزيونه تبارك الله. هانتوما كتشوفوها معايا، هاد المساحه كامله اللي كتبان لكم مخضره
كاملة. هذه هي الغريسة اللي جبتكم اليوم. المهم إخواني أخواتي، بالنسبة للثمن ديالها، الثمن ديالها كيقول مولها 25 د المليون. 25 د المليون هو الثمن ديال هاد الأرض هادي. كما قلت لكم راه جات قريبة للقصر الصغير، ماشي بعيدة، مطعم مزيون ومفجّج، دنيا غزالة تبارك الله. هانتوما عاد تشوفوا معايا التفجيجة اللي فيها من بعد ما غادي نهبطوا بهاد الغرسة هادي باش غادي يبان لنا مزيان، لأن كما قلت لكم هاد الشطب د البلوط اللي دايرة كاملة بالدلم د البلوط كاملة، يعني هو اللي مدرّق على المنظر. المهم كما كتشوفوا معايا الصراحة رائعة، اللي كتعجبو الطبيعة الخلابة والساحرة ما يلقاش أحسن من هاد الغريسة هادي، غريسة مخيرة تبارك الله وغزالة. المهم كما قلت لكم إخواني أخواتي، الوريقات راه عندها الورق ديالها، وأنا عارفة شنو كنقول، يعني الورق ديالها عندي شفتهم مزيانين، يعني خصها غير الكروكي الواحد اللي غادي يجي يديها يعمل لها الكروكي ديالها، يعني جيب مهندس يعمل لها الكروكي ديالها، وديك الساعات كيتوكل على الله باش يعرف المساحة ديالها بالضبط. والمساحة ديالها إخواني أخواتي أنا غير قدّرت، يعني ما عارفاش بالضبط، يعني قلت ما بين هيدا 1500 حتى ل2000 د المتر. هادشي اللي قلت في هاد الأرض هادي لأنها تبارك الله كتبان كبيرة. نهبطوا إخواني أخواتي كما قلت لكم باش نهودوا ونشوفوا مع بعضنا ديك العين اللي كاينة نتاحيت. كاينة العين وكاينة البئر، يعني بالنسبة لواحد اللي يبغي يبني هنايا ولا اللي يكون ساكن هنا ويبغي الماء، راه كاين الماء تبارك الله هنايا، الماء موجودين، وخصوصا ملي كيطيح الشتا وكيكون الشتا العام تبارك الله شاتي راه كيكون الماء موجود. المهم إخواني أخواتي كما قلت لكم دابا غادي نهبطوا باش نشوفوا مع بعضياتنا ديك العين اللي كاينة تحت من هاد الغرسة هادي، ونشوفوا حتى المنظر من هنايا. منظر الصراحة رائع، واحد المنظر بانورامي كما كتشوفوا، منظر الجبال، منظر تبارك الله ديال الغابات والحقول تبارك الله، واحد المنظر ممتاز جدا. بالنسبة للطريق واخا كاين الشتا ما مغيصة ما والو، يعني كما كتشوفوا داك الطريق اللي فيها داك الفريش د الغابة تبارك الله مخيرة، الطريق كاملة ومما دوزتو الطريق مزيانة، يعني واخا الشتا كيطيح، يعني حاليا كان الشتا كيطيح وتبارك الله الدنيا مفزكة، ولكن ما كاينش الغيص. كما كتشوفوا هنايا كاين البير وكاين العين، يعني الجامع ماشي ديال مول هاد الأرض هادي، ديال الجميع، ولكن هادي اللي يعني اللي غيدي هاد الغرسة غادي يستافد أكتر من هاد العين هادي ومن البير. بالنسبة للعين إخواني أخواتي حفروا لها واحد البير في وسط منا باش ملي كيعمر داك البير، يعني كان فيها الماء، ملي كيعمر داك البير بزاف كيكون العام الشتي كيطلعوا الماء حتى لفوق. دابا الماء في البير باقي ما طلعوش الماء لأن باقي ما طاحتيش الشتا مزيان، والبير هذا فيه شوية د الماء. المهم راه كاين فيه البركة ديالو، غنطلّو فيه ونشوفو. المهم إخواني أخواتي كما قلت لكم تبارك الله ما شاء الله الغرسة جات رائعة وغزالة تبارك الله، الدنيا مفجّة كما كتشوفوا هنايا كاين البركة د الماء ديالو، ونطلبوا على ربي الحبيب يرحمنا باش يعمروا العيونا ويعمروا تبارك الله البيور، وترجع الدنيا غزالة تبارك الله. هذه الجماعة كانت عدلاتهم هاد البير وهاد العين. إوا دابا إخواني أخواتي غادي إن شاء الله غادي نمشيو مع بعضياتنا باش نوريكم هذيك الطريق، ومن تما غادي نكملوا هذا الفيديو هذا. شوفوا تبارك الله البلوط كيف مزلع هنايا، يعني تبارك الله هاد شجر البلوط عامرين بالبلوط وكيطيحوه. بالنسبة للثمن كما قلت لكم الثمن ديالها هو 25 هاد المليون، هو الثمن ديال هاد الغرسة هادي. وهادشي اللي كاين إخواني أخواتي، كنتمنى إن شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو هذا، تكونوا استمتعتوا معايا وتنزهتوا وتساليتوا وتفججتوا، واللي ما شرا يتنزه، المهم هانتوما منزهين ومسالين معايا بهاد تبارك الله بهاد الخير هذا وبهاد الجمال والروعة ديال هذا المكان هذا. الصراحة مكان رائع، يعني ما تبانلكمش الدنيا خاوية، راه كاين هنايا السكان وكاينة جماعة قريبة هنايا، يعني بلاصة غزالة. دابا إخواني أخواتي غنتمشاو شوية في الطريق ونوريكم الطريق، يعني اللي يبغي يفتح هذه هي الغرسة اللي على يدنا اليمين، والطريق اللي بغى يفتح من هنايا غادي يفتح من هاد البلاصة هادي وتهود ماشي مكمولة تاع 20 د المترو، يعني قريبة من الطريق من القدرون قريبة. إوا هادشي ما كان إخواني أخواتي، كنتمنى إن شاء الله يكون عجبكم هاد الفيديو هذا، تكونوا استمتعتوا وتنزهتوا وتفججتوا، واللي ما شرا يتنزه كما كتشوفوا ها هي الطريق من ثما هنايا هاد المساحة هادي، يعني قريبة.
ايوا هادشي اللي كاين اخواني اخواتي، كنتمنى ما تنساونيش من لايك والاشتراك في القناه باش يوصلكم كل جديد. كنشكركم بزاف بزاف على المتابعه. الى اللقاء ان شاء الله في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.